السلام عليكم حبابي حباباتي خوتي خواتاتي الغزالة الفنات ديالي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني رجعت لكم عاوتاني ورجعت مع واحد الفيديو جديد، واحد ال vlog جديد. هو petit vlog. غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد العراضه او واحد الخريجه درتها مع صحاباتي لواحد البلاصة زوينة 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 بزاف، واحد المنطقة اللي قليل اللي كيعرفها في اكادير. واحد الدوار سميتو انونفك، جات في واحد القمه ديال واحد الجبل، هو جبل كبار من اكادير وفلا صراحة، وزوين فيه المنظر سواء كان في الصباح او في الليل. ما كنقولش العشية حيت العشية ما كيبانش بزاف، ولكن في الصباح بكري كيكون فيه الجو صراحة يا سلام، وبالليل كيعطي واحد المنظر وغادي تشوفوه معايا وغادي تشاركوه معايا. هنايا كنرد القدرة ديالي ديال البلبوله، غندير لهم البلبوله بالقديد. غادي نديرها شوية بريستيج، ماشي prestige prestige، وانما غادي نخلطها شي شوية بلدي مع العصري. كنردها هنايا، كنقاد الكوكوط ديالي ديال القديد والقدرة ديال الخضرة، كندريسي هنايا القصعه ديال البلبوله، وغادي نشارك معكم هاد الخرجه من طاق طاق. السلام عليكم، خليكم معايا ما تمشيو فين. هنايا من بعد ما دريسيت القصعه ديالي من خيزو ال courgette والقديد، ومن التحت درت ديك القرعة اللي صاينه والمكور. هنايا كندريسي بالقرعة معسله والبصله تفايه، وديك البصله تفايه اللي شط لي درتها في الوسط من الفوق، وغادي نديرها مع الزبيب، وغادي نغطي القصعه ديالي وندير لها السلوفان ونشد الطريق. اللي الناس اللي ما كيعرفوش جات في هاد l'autoroute هادي في double voie اللي كتدي مستشفى الحسن الثاني، كندوزو على ال terrain ديال الادرار. هنايا الدخلة ديال الحي المحمدي، كندخلوا مع الدخلة ديال الحي المحمدي كاين هاد الجامع اللي كاين في الدخلة ال rond-point الاول. ومن بعد هنا كنطرق اللبن، كناخذ اللبن عند مول المحلبه، وكنشدو الطريق من الحي المحمدي كنطلعوا لايت المدن. يعني هاد الدوار ديال ايت المدن كاين فوق الحي المحمدي مباشرة. كنشدو هاد الطريق هادي. صراحة الطريق ما خايباش، كاينه شوية ديال la piste ماشي بزاف، وحاليا راه كاينين الاشغال كيقادوا الطريق وتيوسعوا الطريق. وجينا النيشان مع الغروب، لقينا الناس بلاصة تما، وتبارك الله كاينين الناس بزاف. مشينا صراحة المنظر واعر بزاف، كتلقى راسك في واحد الدوار اللي هو يعني بلدي شعبي، و même temps كيبان لك اكادير كله من التحت كي كتشوفوا، ولكن غادي يبان لكم المنظر بالليل احسن بكثير. اسم المقهى اللي جينا ليه سميتو فضاء الخير، صراحة زوين، واحد ال espace زوين بزاف. حنا ريزيرفينا هاد الطبيله هادي، راه ما كتخلصوا والو في la réservation، ولكن كتكونسوميو اكيد المشروبات من عندهم كتكونسوميو، وحنا جبنا هاد المسائل هادو من عندنا، وطبيصلتو الكيسان عطاوهم لينا الله يجازيهم بخير. وصافي هادشي اللي كاين. غادي نشارك معكم هاد المقهى هادي، الصراحة زوينة بزاف، وحتى العائلات عندهم واحد l'espace واعر، وماشي غير مقهى، راه عندهم حتى قاع الحفلات، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. كانت القصعه ديال البلبوله بالقديد اللي شاركت معكم، والفايت اللي شاركتها معكم في التحضير في الفيديو سابق. كانت بحال هكا، حطيت داك الزبيب في الوسط وحطيت دوك الفلفليات الحارين، شكون اللي ما كيعجبوش الحار في السكسو. شوفوا لي على اللقمات كي دايرين. صراحة انا عن نفسي حتى انا كناكل السكسو بيديا، كيعجبني ناكلو باليدين، ما كيعجبنيش ناكلو بالمعلقه. شوفوا المنظر كي جا. القهوة كانت صراحة شوية عامرة، وكان البرد شوية اللي جا ليها بالليل خص يجي مكبط. كلينا ضربنا ديك القصعه واللبن. جبت معايا الخضرة اللي شاط لي في القدرة، درتها في واحد الكاسرونه، سخنوها ليا الله يجازيهم بخير في المقهى، وزدنا الخضيره. ومن بعد كونسومينا، درنا خدينا مشروبات تما، خدينا برارد ديال اتاي وقهيوات، والبنات الصغار راه خداو les sandwichs حيت ما عندهمش مع سكسو. كان المنظر يا سلام، وكان الجو رائع رائع. هاد البلاصة بزاف ما كيعرفوهاش الناس، قليل اللي كيعرفها، وحتى الناس كاينين اللي كيعرفوها تيقولوا كاين le risque، الطريق خايبه، لا كاين كريساج، لا هادي لا هادي لا هادي. لا، ما كاينش حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي مشكل، الحمد لله كنجي ليها بزاف، وما عمر الصراحة لقيت فيها شي حاجة وقعات ولا هذا. كيف كتشوفوا راه كاينه بلاصة ديال الدراري الصغار، كاين بلاصة فين يلعبوا الدراري الصغار، وكاينه البلاصة ديال الكولفازور ديال الشباب، وكاينه بلاصة قاعة الحفلات قلت لكم. بالنسبة للاكل راه عندهم كلشي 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 موجود عندهم، خصوصا في ال week-end فاش كيكون عندهم بنادم كثير. بالنسبة للقاعه ها هي قاعة بسيطة وما كبيراش بزاف بزاف، ولكن زوينة عجباتني، نقيقيه، فيها واحد التلفازه كبيره، فيها les fauteuils طبالي والكراسه و climatisé، يعني فيها كل شيء. وما كيديروهاش بشي ثمن غالي، راها ثمن مناسب بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا اعياد الميلاد. هما كيديروا اثمنه مناسبه، كتخلص غير المشروبات وكتجيب الحلوة انت من عندك، ماشي مشكل. هادشي اللي كاين. بالنسبة للماكله ديالهم صراحة انا déjà كليت عندهم، صراحة ماكلتهم نقية، وراكم عارفين الناس ديال الجبل كيديروا الماكلة طبيعية وماكله نقية. انا ملي بغيت نريزيرفي هضرت مع الجيران، هاد السيد هذا الله يجازيه بخير، الله يعمرها دار، حتى من المعاملة ديال les serveurs ديالهم زوينة بزاف، يعني كيهضروا معك باداب، كيهضروا معك باحترام، ما معفرينش بحال بعض البلايص. وبالنسبة للميني ها هو، كيف كتشوفوا راه شاركت معكم باش تشوفوا الاثمنه وتكون عندكم فكرة. حاولت نشارك معكم هاد المقهى هادي حيت هاد ال coin هذا كيعجبني بزاف، وفيه واحد المنظر زوين، وقليل اللي كيعرف. كيقولوا لك اكادير فيها سوق الحد وفيه غير la côte، لا كاينين بزاف البلايص في اكادير، وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. كل مرة غادي نشارك معكم بليصه زوينة، وحتى الاثمنه غادي نشاركها معكم. الى اللقاء، الى فيديو جديد ان شاء الله.